عليكم اخوان الطلبه، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. المهم بالنسبه للطب الاولى درنا فيها التمرين اللي رسمنا فيه ديك probability. المهم دابا غادي نخدموا هذا التمرين هذا. كنت بغي نجمعهم في فيديو واحد، ولكن شفت بلي هذاك فيه تقريبا شي 24 دقيقه. كنت درت هذا غادي نوصلوا لديك 50 دقيقه ولا ساعه، بزاف صافي. المهم حنا نخدموا كل واحد بوحدو، حيت هنا كاينه ديمونستراسيون بزاف. بالنسبه لهذا التمرين هذا كان كيتصحاب لي بلي ما كاينش عندكم، هو راه كاين في السيري كومبليمون. كاين في السيري كومبليمون، السيري 3 كومبليمون كاين هاد التمرين هذا، وفي التصحيح ديالو ما مديطايش الاستاذ شحال حاجه. المهم حنا نحاولوا نديطايوها. المهم نبداو على بركه الله. المهم هنا قال لك اون كونسيدير ان سيستيم فيزيك دو ليسباس ديتا اي دو ديمونسيون 3 اي سوا اون باز اوردونورمي 2. هي لا باز ديال هادي هي لا باز ديالها. Les quêtes de cette base sont des valeurs propres de deux opérateurs A et B indépendants de température. مزيان. المهم عطينا هنايا H، قالك هنا راه A و B sont constantes réelles non nulles. هنا عطينا لا ميتونياك H شحال كتساوي. هنا قالك A et B sont observables. بلاتي بعدا واحد الحاجة، بعدا هادي اش كتعني؟ observable نقول لكم كيفاش غادي بغينا نبينو observable. وبالنسبه لهادي نقول لكم اش كتعني كل حرف اش كيعني. المهم ما عليناش. اول حاجه اكزرسيس. المهم حنا نديرو 2 حيت درنا اكزرسيس 1 ياك، درنا اكزرسيس 1 نديرو هنا اكزرسيس 2. المهم ما عليناش. اول حاجه الا بغينا نبينها راه اوبسيرفال. اش خاصني نبين؟ خاصني نبين جوج الحوايج. خاصها تكون عندي هادي اريتميتيك ياك، وثاني حاجه الا بغيت نبين راه اوبسيرفال اشنو خاصني نشوف هاد لي كات ديال هادو واش كاينين عندي في هاد لاباز هادي. صافي راه كنقول راه اوبسيرفال. خاص يكون عندي لي كات ديال ا مثلا ولا بي. المهم لي كات راه ابارتيان لاباز ديال هادي، بحال هنا هما هاد لي كات هادو راه ابارتيان لهاد لاباز هادي. صافي مزيان ما عليناش. بالنسبه لاريتميتيك الا بغيت نبينها راه اريتميتيك اشنو خاصني؟ خاص تكون عندي لا سيميتري في لا ماتريس وتكون المهم لا سيميتري، ونشوفوا الدياغونال ديالها دياغون، وكنقولوا لا دياغونال راه غيال. لا دياغونال غيال ولا كتكون بعض المرات كونجيغي على حسب التمرين شنو فيه. المهم خاصنا تكون غير لا سيميتري. كنذكروا لا سيميتري وكنقولوا لا الدياغونال كي داير، واش غيال ولا شكون كونجيغي. صافي مزيان. المهم ما عليناش. دابا ندوزو ل او سي او سي. المهم بالنسبه ل او شنو كتعني؟ هي اونسومبل سي complet ou observable، و سي الأخرى كوميت. مزيان ياك. دابا ندوزو لأول سؤال. هنا قالك هنا أ إي بي سون إيتيل أوبسيرفال. مزيان. أول حاجة خاصني نخرج لي ماتريس. المهم لا ماتريس ديال أ كتساوي لنا، شوف شنو عاطيك. أ هنا أ سويفون أن، المهم بين زيرو عندي عاوتاني زيرو سويفون دو، زيرو سويفون تخوا. إذا غتكون عندي أ زيرو زيرو، الأخرى تكون زيرو أ زيرو، الأخرى زيرو زيرو. مزيان. بي الماتريس بي شنو عندي فيها؟ بي زيرو زيرو، زيرو موان بي زيرو، زيرو زيرو موان بي. مزيان. دابا اشنو عاوتاني خاصنا ندوزو سميتو نشوفو واش عندنا. دابا هانت اول حاجه دابا شنو درنا؟ حددنا لي ماتريس. غادي نشوفو الدياغونال. هي الدياغونال كي دايره راهما قال لك غيال. هاد ا او بي راهم غيال، اذا الدياغونال غيال. ولا سيميتري واش عندي ولا لا؟ دابا ها هي الدياغونال
هنا عندي 0 0 0 0 0 0. كون عندي هنا 1 1 مزيان، كون عندي هنا 1 وهنايا 0 راه ماشي سيميتري هادي. صافي مزيان. المهم معليناش، عندنا A et B sont symétries et la diagonale كي داير عندنا لا diagonale réelle. مزيان. باش نبينو راه اوبسيرفال خاصنا واحد الشرط اخر. شنو قلنا هو الشرط؟ خاصنا نشوفو ديك لاباز دو كيت بروبر واش كاينه عندي في لاباز ديال هاد لاباز اللي خدامين فيها حنايا. شفتو هنا ليسباس كي داير، هانتوما دون ليسباس ديتا عطانا هاد ليسباس هذا، ها هي لاباز ديالو، ها هي، وراه هي اللي عندي نيت هنايا. هادو راه سون دي فالور بروبر. هادو علاش فالور بروبر؟ الا بغينا نحسبو لي فالور بروبر اش كنديرو ديتيرمينون ديال اش ديال ا موان لامدا اي. الا درتي هنايا ديتيرمينون ديال ا موان لامدا اي اش بيتلقى شوف هنايا الا حسبنا غادي نلقاو بلي ا موان لامدا ملتيبلي باغ ا موان لامدا زيرو شحال كيساوي لنا زيرو. اذا سميتو اذا لي فالور بروبر شنو هما ا زيرو. ديما الا كان عندك زيرو زيرو هنايا كتاخد هادي فالور بروبر زيرو. شوف هنا عاوتاني دير هكا هنا شوف زيرو زيرو راه فالور بروبر. المهم ديما الا كان عندك زيرو زيرو راه فالور بروبر. عاوتاني هنا زيرو زيرو فالور بروبر، زيرو زيرو فالور بروبر، زيرو زيرو فالور بروبر. صافي مزيان. هادو دي فالور بروبر حيت شحال من واحد غيشوفهم يقول كيفاش تجاو. الا كانت عندك هنايا عندك الزيروات وكاين هادي هنا راه فالور بروبر. ديما هادي اي تمرين راه كيسهل عليك الحساب. الا كان هكا عندك هنايا الدياغونال وعندك الزيروات هادو راه سون دي فالور بروبر بثلاثه بيهم. صافي مزيان. المهم نمشيو نكملو التمرين ديالنا. مازال ما درناش ا اي بي ياك. لي باز ديال لي كات بروبر ديالها لا باز لي باز لي كات بروبر لي كات بروبر اشنا هما؟ راه هما هادو ها هما نديروهم 1 2 3. فاش كاينين فيا اي اون باز ديال اش ديال هنا. هادي هي لاباز ديال هاد ليسباس هذا. صافي مزيان. اذا غادي نقولو راه اوبسيرفال. دونك A et B sont observables. جوج شروط خاص يكونوا هادو في لاباز دو كيت بروب. خاص يكون عندي في لاباز ديال ليسباس اللي عندي. واول حاجه خاص تكون بعدا راه اريتميتيك. الا بغينا تكون اريتميتيك خاصك السيميتري والدياغونال سوا غيال سوا غيال سوا كونجوغي. الدياغونال عندكم تلفو سوا غيال سوا كونجوغي، راه ماشي مشكل تكون كونجوغي. صافي. المهم ندوزو هنايا لونسومبل ا اي بي سون دي او سي او سي دون هاد سوز اسباس ماشي سوز اسباس سو دي زيتا. مشينا مع داكشي ديال لالجبر ديال اس 2. المهم ما عليناش. عندنا اول حاجه بلاتي الثانيه اش قلنا هاد او سي او سي اشنا هي اونسومبل كومبليت اوبسيرفال كوميت. هادو راه اونسومبل ا اوبيرا اونسومبل اوبسيرفال. راه عندنا خصنا نشوفو واش كوميت ولا لا. مزيان. المهم عندي ا اي بي سون اوبسيرفابل. بالنسبه واش كوميت ولا لا احنا نشوفو بلاتي نقول لكم بلا بغينا نبينو راه كوميت شنو خاصنا نديرو. خاصنا نشوفو هاد لي فالور بروبر ديالهم. شوف هاد لي فالور بروبر ديالهم هادو فالور بروبر. علاش فالور بروبر؟ راه شرحت لكم هنا قبيله علاش. صافي مزيان. هذاك قلت لكم علاش هنايا فالور بروبر. نشوفوهم واش كيتعاودوا ليا ولا لا. الا كانوا كيتعاودوا ليا راه ديجينيري كيتعاودوا. ما كانوش كيتعاودوا ليا راه نو ديجينيري. الا كانوا ديجينيري اذا كيتعاودوا ليا راه ماشي كوميت.
ياك. الا كانوا ما كيتعاودوش راه ديجينيري، نو ديجينيري، اذا راه كوميت، اذا او سي او سي. صافي مزيان. معليناش، عندنا اشنو عندنا فيها؟ عندنا فيها بلاتي نكتبوهم المهم نكتبوهم هكا. عندنا فيها ا هذا راه كي داير الدوبل. كنقولوا فالور بروبر دوبل، حيت فيها جوج. وبالنسبه لزيرو فالور بروبر سامبل. مزيان. بالنسبه لبي عندي بي موان بي، هادي فالور بروبر دوبل، وهنايا راه سامبل فالور بروبر سامبل. مزيان ياك. ها باش الا بغيتو تشوفوا هادشي مزيان. دابا هنا راه عندي جوج ديال لي فالور، اذا هادي راه هادي ا اي بي نون ديجينيري alors ne sont pas ensemble complet observable commute. مزيان. دابا ندوزو لهنايا ا بي. هانتوما ا بي غادي نكتبهم. ندير هنا ا، ندير هنا بي، ندير هنا ان، هنايا لي سويفون دو تخوا. هنايا عندي ا زيرو، بي موان بي موان بي. هنا شحال من واحد غادي يشوفهم يقول لي راه ديجينيري. لا، راه حنا بلا نديرو هاد لونسومبل هذا راه ماشي ا بوحدها ولا بي بوحدها، راه لونسومبل كامل. هنا جينا بي، هادو راه مختلفين. موان بي مختلفين، زيرو موان بي مختلفين. كون عندي هنا ياك، وعندي هنا ياك، غادي نحبس صافي راه ديجينيري. اذا راه النون، دابا هادي راه النون ديجينيري. الوغ راها او سي او سي. صافي اونسومبل كومبليت اوبسيرفال كوميت. صافي مزيان. حتى الساعه راه غادي مزيان ياك. نجيو دابا هادشي راه غير كور، هادشي كامل راه غير الكور، هادشي راه كامل كاين في الكور. دابا عاد غادي نبداو شويه الخدمه. واخا هادشي كاين في الكور ما غيبانش ليكم، خاص شويه ديال التمرين وكيفاش تخدموا. المهم écrire la matrice représentant H dans la base, déterminer les valeurs propres et les vecteurs propres. Vas-y. Représenter la matrice H. H شنو هي عندنا؟ ها هي H. عندنا E racine de 3 0. E racine de 3 moins E 0 0 0 E. من هنا هاي واحد لا فالور بروبر 0 0 فالور بروبر بلا ما نبقاو نحسبو. دونك غادي نحطو هاديك لا فالور بروبر. غادي ندير المهم نديرها هنايا على حساب، حيت هنا عندي في 3 غندير هنايا في إيكالا في 3 بلا ما نحسب هاد الكت هذا ديالو كيساوي لنا مزيان. والفالور بروبر إيكالا او. صافي مزيان. دابا غادي نخدم بواحد الماتريس لي صغيره يكون بقاو فيها غير هاد الربع، حيت هذا مشى ليا. دونك غندير واحد اش بريم او راسين دو 3 راسين دو 3 موان او. مزيان. دابا غنحسب الديتيرمينون ديال اش ديال اش بريم موان
لندا إي. هنا راه غير 2. علاش عندي 2 كون عندي 3 ندير 3 إيكالا 0. غادي نابليكيوها. المهم ديتيرمينون ديال غتكون عندك لندا موان موان لندا راسين دو 3 موان راسين دو 3 موان لندا. لا سمحولي، موان موان لندا. هادي كيفاش زعما؟ هنا راه كيكون عندك هاد إي اش كيكون عندك؟ كيكون عندك فيها ان. دونك حيت عندنا جوج هنا غتكون ان زيرو زيرو ان. انا كتبها هنا اور إي دو ها هي ان زيرو زيرو ان. ضربتيها في لندا تكون عندك هنا لندا زيرو زيرو. ولا درنا هادي ناقص هادشي راه بلا نلقاو هادي كتساوي ليا زيرو. دابا نحسب الديتيرمينون موان لندا موان لندا موان au carré 3 égale à 0. Fois moins au carré moins lambda plus lambda plus lambda au carré moins 3 au carré égale à 0. هادي غتمشي مع هادي تعطيك هادي moins 4. تعطيني moins 4 au carré plus lambda au carré égale à 0. Donc lambda égale plus ou moins 2. مزيان. دونك عندي هنا جوج ديال لي فالور بروبر. lambda égale à 2 و lambda égale à moins 2. مزيان. هذا راه هنا راه لو فيكتور بروبر. هذا فيكتور بروبر. هذه الفالور بروبر. نجيو كيفاش كنحسبوا لي فيكتور بروبر. بالنسبه لهنا هذه راه سهلت عليكم. علاش؟ اون فوا كتكون عندك هنايا شفتوها دونك كيكون كيتساواو هادو. علاش هادو ماشي كيكون هنايا زيرو زيرو. هادي فالور بروبر اذا هادو كيتساواو صافي مزيان. علاش هنا درت 3؟ حيت هادي هي 3 عندي. المهم يمكن ليا كديرها انت واحد ولا جوج ولا اللي عجبك ماشي مشكل. المهم وهادو ديرهم. ولكن الا كان في التمرين مثلا حدد لك بحال هاد التمرين هذا شتيه هنا يحدد لك ام 1 كبر من ام 2 كبر من ام 3 خاصك تبع داكشي اللي قال لك صافي. نمشيو عاوتاني كيفاش كنحسبوا لي فيكتور بروبر. المهم باش نحسبوا لي فيكتور بروبر كنشدو لا ماتريس هي ياش حنا خدامين ب اش بريم هي او racine de 3 او racine de 3 moins A1. دابا نقول لكم هادو شنو هما B1. يمكن تسميهم نتا اكس ولا اكريك اللي عجبك ولا تسميهم اللي بغيتي. ايكال نشدو واحد الفالور بروبر من هادي نشدو 2 A1 B1. دابا هداك الفيكتور بروبر مثلا هنا نديرلو نديرو ليه هنا درنا هنايا كيساوي لي A1. هادو كنقلبو عليهم مجاهيل وغادي ندير هاد الكيت هذا اللي عندي هنا بلس B1. دوك الكيت اللي عندي في التمرين كانت معنا غير التمرين شنو فيه. دابا انا كنقلب على هذا مزيان. دونك غادي تكون عندك هادي في هادي بلس هادي في هادي ايكال هادي في هادي. المهم A1 فوا بلس racine de 3 B1 égale à 2 A1. دوزها ديال الطرف الاخر غتكون عندك racine de 3 B1 égale A1. دونك A1 égale simplifie هنا اش غتبقى لك racine de 3 B1. مزيان. غادي نمشيو لا نورماليزاسيون. عندك A1 بلس B1 او كاري او كاري. هنا الا كان عندك 3 دير 3 عندك 4 دير 4 اللي عندك ديرو كيساوي لك 1. غادي نعوض بالقيمه ديالها هنا امبليك هي هي 3 B1 او كاري بلس B1 او كاري ايكال 1. اذا B1 كتساوي لي هي 1 سور 2. هنا عندك 4
نبطها الغاسين 1/2. صافي مزيان. وغادي نعوضو هنا، وعندك A1 شحال كتساوي غاسين دو 2 غاسين دو 3/2. صافي مزيان. وهادو غادي نعوضهم هنايا، هادو غنهزهم ونعوضهم هنا. صافي مزيان ياك. بلاتي اللي بغا يصور هادي ها هي، اللي بغا يصور عاوتاني التصحيح مزيان ياك. إذا فئة إيكال هاد فئة شنو هي؟ قلنا فيكتور بروبر. حسبنا A1 شحال لقينا غاسين دو 3/2 بلس 1/2. مزيان. ندوزو للثانية نفس الحاجة الأخرى عندنا شحال فيها غاسين دو 3 غاسين دو 3 موان هي بي 2. بلاتي نكادري هادي بي 2 إيكال موان مزيان. دونك بلس غاسين دو 3 بي 2 إيكال موان A2. مزيان. كنديرو هادي كتساوي لنا هادي، ونديرو الاخرى كتساوي الاخرى، ولكن نخدمو غير بوحدة هنا ونخدمو بالنورماليزاسيون. غادي نلقاو بلا الا عندي 3 عاد نديرها، ندوزها ديال الطرف الاخر. غتكون عندك غاسين دو 3 بي 2 إيكال موان 3 A2. مزيان. تمشي مع اش غيبقى لك؟ دونك يمكن دابا قبيله درنا لقينا بي 2 اون فونكسيون، لقينا بلاتي نشوف شنو لقينا هنا في الاول باش نقلبهم هنا حتى يقول لك شي واحد علاش ديما كنديرو غير وحده. هنا لقينا اون فونكسيون دو بي، تما غنلقاو اون فونكسيون دو غنكون عندي بي 2 ايكال موان 3. انا غير بغيت نقلبهم. صافي مزيان. مزيان. دابا لا نورماليزاسيون يمكن هادي الرد على شكلاش نضرب هنا في غاسين دو 3 ولا غاسين دو 3 اش غتبقى لك؟ تمبليفا غتبقى لك موان غاسين دو 3 2. غنضرب في غاسين دو 3 الفوق، هنايا غاسين دو 3 غاسين دو 3 غاسين دو 3 في غاسين دو 3 3 غتمشي مع 3 تبقى لك غاسين دو 3. صافي مزيان. نجي للنورماليزاسيون. عندي شنو؟ عندي A2 بلس B2 او كاري كتساوي لي 1 بليك. نعوض هنايا B2 عندك A2 او كاري بلس 3 A2 إيكال 1 او كاري هنايا. دونك A2 إيكال 1 sur 2. صافي مزيان ياك. مزيان لحد الآن. إذا بي 2 شحال كتساوي لي؟ موان غاسين دو 3 sur 2. نجيو نكتبو هنايا. إذا في 2 إيكال 1 sur 2 1 موان غاسين دو 3 sur 2. صافي مزيان. احنا حسبنا لي فيكتور بروبر. مزيان. حنا قلت لك vérifier que H commute avec A et donner une base normée de vecteurs propres communs à H et A. L'ensemble attaque les ensembles formant le ECOC. صافي مزيان ياك. اول حاجه خصنا نبينو بلي الا بغينا نبينو بلي راه كوميت. اشنو كيكون عندك؟ كتكون عندك هاد لوبيراتور كيساوي لينا شنو؟ كيساوي لينا هذا بعدا اش موان اش كتساوي ليها 0. اذا يكفي انني نبين ان اش كتساوي لنا اش. يكفي نبين هادي باش نبين راه كوميت.
يكفي انني نبين غير هادي، راه كتكون هادي كتساوي زيرو، راه كوميت صافي. اذا غادي نجي عندي ا ها هي، وعندي اش ها هما الفيكتور ديالها. المهم معليناش، اش شنو كتساوي؟ زيرو زيرو زيرو، زيرو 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 زيرو، و اش شنو هي؟ عندي راسين دو تخوا زيرو، موان هنا راسين دو تخوا نسيتها، زيرو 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 مزيان. هادشي على الجبر. غندير هادي في هادي بلس هادي في هادي بلس هادي في هادي، اذا اش غتعطيك؟ عاوتاني هادي في هادي بلس هادي في هادي بلس هادي في هادي، تعطيك راسين دو تخوا. عاوتاني هادي في هادي بلس هادي في هادي بلس هادي في هادي غتعطيك زيرو. هادي في هادي بلس هادي في هادي غتعطيك راسين دو تخوا بلس هادي في هادي زيرو. عاوتاني هنا هادي في هادي زيرو، هادي في هادي موان هادي في هادي زيرو، صافي مزيان. غتبقى لك غير هادي. عاوتاني هادي في هادي بلس هادي في هادي بلس هادي في هادي هيدا زيرو. هنا عاوتاني راه زيرو، هادي في هادي بلس هادي في هادي بلس هادي في هادي زيرو، دونك زيرو زيرو صافي مزيان. نحسبو عاوتاني اش ايكال راسين دو تخوا زيرو، راسين دو تخوا موان زيرو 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 زيرو. مزيان ياك؟ عاوتاني نفس الحاجة، هادي في هادي بلس هادي في هادي بلس هادي في هادي، إذا باش غتعطيك هادي في هادي زيرو، هادي في هادي راسين دو تخوا، هادي في هادي زيرو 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 مزيان. هادي في هادي راسين دو تخوا، الأخرين زيرو موان زيرو، الأخرين زيرو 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 زيرو. إلا رديتو البال هادي كتساوي لنا هادي، إذا راه كوميت. قلنا اش كتساوي لنا اش امبليك كو اش ايكال زيرو، alors h commutant avec a. مزيان ياك؟ دابا نمشيو عاوتاني باز نورمي اي لي فيكتور بروبر كوميت دو ا. لي فيكتور بروبر دو اش راه عندنا، راه حسبناهم. لونسومبل اش et l'ensemble AH فورمي ان او سي او سي. مزيان دابا راه حنا غاديين. المهم عندنا اش، شنو هما لي فيكتور بروبر ديالها؟ ماشي لي فيكتور بروبر، لي فالور بروبر ديالها. عندنا لي فالور بروبر موان دو وعندنا بلس دو هادو كي دايرين هادو راه نون ديجينيري، ما معاودينش ليا ياك، ما معاودينش ليا بلاتي بعدا نقصت بعض لي زيطاب. خاصني نبين بلا بعدا راها اوبسيرفا. دابا اش شنو هي اش؟ نرجعو لاش فين هي اش؟ ها هي اش. عندي لا سيميتري والدياغونال كي دايره راه غيال. السيميتري والدياغونال غيال، سوا تكون غيال الدياغونال سوا تكون كونجيك، انا كنقولها ونعاودها. وهادو راهم سيميتري، اذا راها اريتميتيك. عاوتاني الا بغيت نبين راه اوبسيرفال خاصني واحد الكا اخر نشوف هادو واش كاينين عندي في لاباز ديال هاد ليسباس. راه عندي هاد انت 1 2 1 2 3 راه زيرو صافي. ها هما حتى الاخرين هكا مزيان. اذا راها اوبسيرفال. غنكتبها هي الاولى اش اي اوبسيرفال اش اوبسيرفابل نون ديجينيري. اذا راه او سي او سي ensemble complexe observable commute. نجيو عاوتاني اش عندي راه اوبسيرفال و اش راه اوبسيرفال، هاد لونسومبل كامل راه اوبسيرفال مزيان. وعاوتاني حسبنا قبيله وبينا بلي، وحسبنا عاوتاني قبيله اش لقينا كتساوي لنا اش
واستنتجنا منها بلي راها بلي اش كوميت افيك ا. اذا راه هاد لونسومبل هذا راه او سي او سي فين دون لا باز. صافي مزيان، ونتمنى تفهموا هادشي مزيان. واش شفتوا دابا شحال في الفيديو؟ راه دابا داز نص ساعه. شو كون درنا هذاك على هذا فين غنوليو؟ المهم نتمنى تفهموا هادشي. الله يسر لكم. اللي خاصها شي حاجه كتبها ليا في كومونتير راه غادي نجاوبوا عليها. ونتمنى لكم الخير ان شاء الله في الامتحان ديالكم. والناس اللي كيدعمونا راه كنشكرهم بزاف بزاف. الله يسر لكم، تهلاو ليا في راسكم. السلام عليكم.